Bonjour, مرحبا بكم معنا في لاشين دافيد تكنولوجي. اليوم غادي نشوفو دي كونترول ديال فاليداسيون. فقبل ما نبداو ما تنساوش سبسكرايب وتضغطوا على الجرس باش توصلوا الجديد ديالنا. نبداو على بركة الله. Les contrôles de validation forment qui s'exécutent le côté client, ce qui veut dire ما عندهم حتى شي علاقة بالكود ديالها. Par exemple, في هاد البوطون اجوتي هادي قبل في لي فابليكاسيون ويندوز كنت ندير واحد لو بتي كود كنقول الا كان هاد لو تكست هذا بوان تكست est égal والو ou bien هذا est égal والو تنقول ليه merci de remplir le champ. Ça marche. Mais هنا كنت نديرو في الكود behind alors que في ASP.NET عاطيني لوبسيون ديال هاد لي كونترول دو فاليداسيون اللي كنلقاوهم في هاد التول بوكس سورتو في هاد الكاتيجوري فاليديشن. فهادو كيتيكزيكوتاو جوست في الكود كليون. يعني يفي انني اللي في لو كونترول دو فاليداسيون اللي بغيت وتنحطو حدا لو كونترول اللي بغيت و ابري تنبارامتري من هاد لي بروبريتي هادو. Ça marche. فبالنسبه لهاد لي كونترول دو فاليداسيون فانا كنحتاجهم الا كنت غادي ندير لوبيراسيون ديال لاجو ولا ديال لا موديفيكاسيون. علاش؟ لان هنا فين تنحتاج هاد لي دوني يدخلوا لا باس دو دوني. يعني ملي نبغي ندخلهم لا باس دو دوني ما تنجيش ديريكتومون تندخلهم، يعني خاصني نحترم سيغتان كريتير اللي عاطيني هما. باغ اكزومبل انا هاد لايدي كاتيجوري في لا باس دو دوني عندي اونتيي، سكي فو دير انا الا بغيت ندخلو ما خاصنيش ندير فيه شين دو كاركتر ولا باغ exemple le nom de catégorie indique un tel format ما غاديش انا ندخلها في une autre format. ça marche. يعني خاصني نحترم هذاك لو كريتير اللي عاطيني هما عاد ندخل لي دوني ديالي كورد. سكي فو دير انا تنحتاج دي كونترول دو فاليداسيون. بالنسبه ليفيكسمون فان دو فورماسيون هاد لي كونترول دو فاليداسيون تيكونوا يعني جوست في لوبيراسيون ديال لاجو ولا ديال لا موديفيكاسيون كيف قلت لكم، و بارفوا تيشيروا انكم ديروا لهم لي كونترول دو فاليداسيون اي بارفوا ما تيطلبوهاش منكم ولكن راها اوبليجي عليكم. يعني فاش تكون عندكم لوبيراسيون ديال لاجو بيان ديال لا موديفيكاسيون وما عطينكمش هاد لي فاليداسيون هادو فانتوما اوبليجي عليكم انكم ديروها واخا ما طالبينهاش منكم. ça marche. فبالنسبه لي كونترول دو فاليداسيون فنورمالمون عندنا 6 مي هاد الفاليديشن سامري انا بيرسونيلمون ما تندخلوش بارمي هاد لي كونترول دو فاليداسيون لان ما عندوش شي رول كبير. يعني لو رول ديالو تو سامبلومون هو تي اورغانيزي لي هاد الشكل ديال لافيشاج كيفاش غادي تافيشاو. دونك هذا غادي نخليه حتى لافون نشرح لكم باش تقدروا تفهموا هاد لا ديرنيير فراس لي قلت. الوغ باغ اكزومبل انا بغيت هاد لايدي كاتيجوري هاد لو نوع هذا، يعني ما يخليش ليا شي تكست بوكس خاوي، يعني خاصو يعمر لي لايدي وخاصو يعمر لي لو نوع. عندك الساعه ملي يدير اجوتي سا مارش. دونك هنا تنخدم بريكويرد فيلد فاليديتور. يعني هاد لو كونترول اللي سميتو ريكويرد فيلد فاليديتور لو رول ديالو انه تيفيريفي لي داك لو تكست بوكس واش فيد ولا لا. دونك باش نقدر نخدم به تنشدو تنغليفي حدا لو كونترول كوم سا وغادي نشدو ثاني هنا وغادي نغليفي حدا هاد لو كونترول وتنبارامتري من ناحيه لي بارامتر. يعني لي بروبريتي اللي غادي نحتاج تو سامبلومون هاد ديسبلاي تنردها ديناميك. علاش تردها ديناميك؟ باش هاد لا بلاص ديال هاد لو كونترول ما تبقاش تبان، حيت الا جيت باغ اكزومبل ودرتي تكست بوكس هنايا وخليت هاد ديسبلاي ستاتيك في لافيشاج غيبان لي هاد لو تكست بوكس هذا وغيبان لي هنا ان اسباس خاوي ديال هذا. يعني ما غطلعش لي هاد ريكويرد فيلد فاليديشن ولكن غيبقى لي ان اسباس خاوي عاد غيطلع لي داك لو تكست بوكس الاخر اللي غادي ندير ابري. باغ كونطخ فاش نديرها ديناميك ميم في يكون عندي هنايا ان كونترول هاد ليسباس هذا ما تيبقاش يبان. دونك جيسبر تكونوا فهمتوني شنو قلت. دونك نتوما ديما هاد ديسبلاي تردوها ديناميك. في لو ميساج كتكتبوا لي ميساج ديالكم اللي بغيتو على حساب لو كونترول. كيف قلنا هذا سي ان كونترول اللي تيفيريفي لي لو تكست بوكس واش فيد ولا لا. سكي فو دير هنا يعني في حاله الا دار ليغور غادي نقول ليه ميرسي دو رامبلير لو شون تو سامبلومون. علاش غادي نحتاج لا بروبريتي اللي هي كونترول تو فاليديت. يعني انا الكونترول اللي باغا نفاليدي فيه هاد لو كونترول دو فاليداسيون هو هاد لايدي كاتيجوري. تنكليكي على هاد لا فليش هادي وتندير تكستي ايدي لو كونترول دو فاليداسيون فتنافيكتي لهاد لو تكستي ايدي هذا. انsuite سيتو هادشي اللي تنحتاج. دونك هذا انا بارامتريتو لا ميم شوز هذا. يعني هذا تا هو هنا غادي نجي ندير ديناميك. انsuite هنا غنقول ليه ميرسي دو رامبلير لو شامب كوم سا. ensuite غادي نحتاج الكونترول تو فاليديت. غادي يكون عندي هو التكست
non tout simplement. Et je vais enregistrer et ensuite غادي نمشي exécuter كنمشي la page default وندير view in browser. إلا لاحظتوا دابا ما عندي حتى شي حاجه، ما إلا جيت درت ديريكتومون اجوتي فغادي بلوكيني، حيت كيف قلنا دوك لي كونترول دو فاليداسيون تيسيكزيكوتو غير في لي كوتي كليون، غادي بلوكيني. علاش؟ حيت هذا وهذا عندي خاويين. اوكي دونك انا ندير اجوتي غايقول لي ميرسي دو رامبلير لو شون. باغ اكزومبل هنا غادي ندير 7 و باغ اكزومبل سي كوم سا وندير اجوتي. إلا لاحظتوا اوتوماتيكمون تحيد لي لا، وهنا قال لي كاتيجوري اجوتي افيك فيكسل اي فوالا اجوتي. دونك دابا شفنا لو رول ديال هاد لو كونترول اللي سميتو ريكويرد فيلد فاليديتور، يعني فاش بغيو تيستيو على شي شون انه خاوي ولا عامر تستخدموا هاد لو كونترول هذا وتتبارامتريو هنايا. يعني كنخدم بلا بروبريتي اللي هي ديسبلاي، وتنخدم بلا بروبريتي ديال كونترول تو فاليديت، وتنخدم بلو ميساج نكتب فيه لو ميساج ديالي. نخلي هاد لي دو هادو. مانتونو غادي نمشي نشوف هاد ريغولار اكسبريشن فاليديتور. هاد ريغولار اكسبريشن فاليديتور يعني فاش كنبغي ندير واحد ليكسبريسيون ريغولير بحال داكشي اللي تنشوفو في جافا سكريبت. باغ اكزومبل بغيت هاد لايدي كاتيجوري يكون فيه جوست دي شيفر. اوكي باش يكون فيه جوست دي شيفر تنشد هذا وتنغليف فيه كوم سا سامارش. غير هي هنا غادي نشير لواحد لا نوت اللي هي مهمه بزاف. الا بغيتو تخدموا بهاد ريغولار اكسبريشن فاليديتور ولا برانش ولا بالكاستم ولا بالكومبير فاليديتور، خاص اوبليغاتوارمون تكونوا خدامين بهاد ريغولار فاليديتور. اوكي باش حيت ما يمكنش نتوما غديروا ريغولار اكسبريشن فاليديتور وانتوما هاد لو شون عندكم خاوي، باسكو الا كان هاد لو شون خاوي يعني ما دايرينش هاد ريكويرد فيلد فاليديتور وخدمتو بهاد الريغولار باغ اكزومبل، راه ما غاديش يديكلونشا هذا. سكي فو دير خاص هذا يكون عاد ابري ديروا هذا. اوكي دونك رجعوا كي قلنا بغيت هاد لايديت كاتيجوري ندير عليه واحد ليكسبريسيون ريغولير انه اكسبتيري يعني اكسبتيري لي شيفر. سي بون غنمشي لريغولار اكسبريشن لا ميم شوز، غنخدم بلا بروبريتي ديسبلاي غادي نعطيها ديناميك. هنا غادي نكتب مثلا اونطري ان شيفر فمارش في حالة الى ديكلونشي لي ليغور يعني ما كانش مدخل شيفر غيتافيش ليه ان ميساج باش يدخل ان شيفر. انsuite الكونترول تو فاليديت غيكون هو التكست اي دي. ensuite غتكون عندي هنايا زايده عندي بروبريتي اللي هي الفاليديشن اكسبريشن، فهنا فين تنجي نكتبها. باغ اكزومبل الا كان عندي هنايا ان ايميل ou bien un numéro de téléphone ou bien quelque chose comme ça بحال مثلا un code postal، فهما هنايا ديجا عاطيني لي فورما ديال شي وحدين اللي هما ديجا بري ça marche. يعني انا بلا ما نحتاجهم، بحال مثلا الا كان عندي ان URL راه ديجا عندي هنايا غير تنشدو تنختارو. مي بالنسبه لهاد ديال ان هادي اكسبتيري لي فالور انتي اكسيتيرا ما كاينش، دونك كيفاه انا اللي خاصني ندخلها في هاد لو كا تندخلها. يعني خاص يكون عندنا لو ديبي كوم سا يكون عندي ان انترفال من 0 حتى 9 بلس وتندير هنا لا فان. دونك هادو سون دي اكسبريسيون ريغولير، يعني ماشي هذا هو لو كور ديالي باسكو هادو خصكم نتوما تكونوا ديجا عارفينهم قريتوهم في الموديول ديال جافا سكريبت. دونك انا تنقول ليه عندي لو ديبي et la fin خاص يكون عندي ان انترفال من 0 حتى 9، يعني هاد لي فالور هادو وهاد بلس يعني يقدر يكون عندي اون سول فوا ou plusieurs fois. OK et je fais OK. C'est bon, je vais enregistrer. Maintenant غادي نعاود نيكزيكوتي ونشوف لو رول ديال هاد ليكسبريسيون هادي. لا ميم شوز هنا غنمشي ندير ديريكتومون اجوتي. الى لاحظتوا طلع لي غير ميرسي دو رامبلير لو شون، هذا ما طلعوش لي حيت باقي ما تريتيتوش. مثلا انا غادي ندير هنايا شين دو كاركتر ندير اجوتي، قال لي اونطري ان شيفر حبسني. دونك مثلا انا غادي ندخل باغ اكزومبل الى درت كوم سا ندير مثلا جو سي با ندير تابل باغ اكزومبل ندير اجوتي. دونك هذا راه عندي صح، مي هنا خاصني ندخل ان شيفر. عاد تقدر دوز لي لوبيراسيون ديال لاجو، مثلا غادي ندير 8 غادي يقول لي اجوتي افيك سوكسي سي بون عاد اجوتي. دونك جيسبر دابا تكونوا بديتو كتفهموا. دونك هذه دابا غادي نحيدها وغادي نمشي نخدم بالرانج فاليديتور. هذا الرانج فاليديتور هو ان خاص لا فالور اللي تكون عندي في هاد لايدي تكون عندي في واحد الانترفال بريسي سي تو. يعني راه لو نون ديال هاد لي كونترول هادو راه انديك لا ديفينيسيون ديالهم. هنا لا ميم شوز ديسبلاي خاصها تكون ديناميك. هنا ليغور ميساج باغ اكزومبل انا بغيت لا فالور اللي تدخل لي في هاد لايدي هذا تكون ما بين 1 حتى ل 10.
ça marche. On peut mettre la valeur doit être entre 1 et 10 par exemple. يعني في حالة إلا طلع لي l'erreur ديال الميساج غيطلع لي هذاك لو ميساج. هنا dans le contrôle tu validates غادي يكون عندنا هو التكست ID et ensuite هنا كنقول ليه الماكسيموم فاليو هي غتكون هي 10 والمينيموم فاليو غتكون عندي هي 1 tout simplement. C'est tout. Et je vais exécuter. هنا بالنسبة للغة ديال الميساج فاتيت هو par défaut عطيني في la couleur هو par défaut عطيني la couleur rouge. Donc انا تنخليها la couleur rouge. Si vous voulez تقدروا تبدلوا la couleur. Ça marche. Mais du préférable تخليوها في le rouge. يعني comme ça يبان عندنا راه شي erreur. C'est bon. هنا غادي ندير ajouter. Attendez, merci de remplir le choix. Ok. هنا غادي ندخل par exemple 88. وهنا je fais par exemple يلا حتو باقي ما درتش عطاني لا فالور خاصها تكون entre 1 et 10 ça marche. donc انا ندير هنا ajouter. ديما تيبقى عندي بروبليم في هذا ندير مثلا -9 ديما عاطيني l'erreur. alors par exemple انا غادي ندير 9 وندير ajouter. donc هنا كيعطيني هاد l'erreur هادي باسكو نسيت ان تروك. الا رجعنا هنايا لي بروبريتي فكنحدد هنايا اش كنحدد الماكسيموم فاليو اللي هي 10 وكنحدد المينيموم فاليو وتنحدد حتى لو تيب. انا لو تيب خليته سترينغ سي بور سلا عطاني لوغ فغادي ندير انتجر. اوكي يعني حيت على حسب لو تيب اللي غيكون عندي هنا حيت ماشي بالضروره يكون عندي هنايا المينيموم والماكسيموم يكون عندي دي شي فغيقدر يكون عندي كيف ما عطيني هنايا اما سترينغ ولا دات ولا كيرنسي اكسيتيرا. ok maintenant غادي نمشي نexécuter et comme ça ما غاديش يبقى عندي هذاك l'erreur. alors هنا غادي ندير 9 DDDDD du blablabla catégorie ajouter avec succès. c'est bon ça marche. donc هنا بالنسبه range validator فكنحدد display يعني كنردها ديناميك وتنحدد ليه ميساج تنعطي الماكسيموم فاليو والمينيموم فاليو حيت كيف قلنا هذا ستان رانج يعني واحد لا فالور غتكون فواحد يعني كونتري فواحد الانترفال. et ensuite تنحدد لو تيب على حساب شنو بغيت انايا في هذاك لو تيب واش بغيت انتجر ولا دات ولا كيرنسي اكسيتيرا. سي بون. ensuite هنا عندنا الكاستم فاليداتور. دونك بالنسبه للكاستم ما غنشرحهاش لكم دابا غنخليوها هي الاخرى. غادي نمشي للكومبير فاليداتور. الكومبير فاليداتور تو سامبلومون اما تنكومباري ان كونترول مع كونترول و تنكومباري فالور مع فالور. دونك عندنا لو شوا. الا مشينا نشوفو كونترول مع كونترول هادي كنخدم بها في حالات الا كان عندي ان مود باس. الا لاحظتوا لا بلوبار ديال لي فيت يقول لك دخل مود باس وعاود دير لا كونفيرماسيون. خاص تكون لا كونفيرماسيون ديال المود باس ايغال لو تكست بوكس اللي طابيت فيه المود باس. ça marche. يعني هذا هو شنو كنقصد بها انني كنكومباري كونترول مع كونترول وبالنسبه فالور مع فالور راها باينه. دونك نمشيو نشوفو انصامبل. دونك كيف قلنا ديسبلاي تردها ديناميك. ensuite l'erreur message تنكتب je sais pas par exemple normalement هاد لو كونترول غنجي نحطو هنا باش نكومباري هذا مع هذا اللي عندي هنايا. سي بون. دونك هنا قلنا ديسبلاي غادي نردها ديناميك. غنكتب هنا مثلا ندير لو نون doit être égal au id. دونك واخا ماشي ايغال باسكو هذا شين دو كاركتير وهذا ستان ايدي. دونك انا غير بغيت نوضح لكم لو رول ديالها وصافي سا مارش. مي نورمالمون خصني ندير شي حاجه اللي هي لوجيك. انsuite هنا كنترول تو كومبير يعني انا غادي نكومباري هذا مع هذا. دونك الا كنت غادي نكومباري كنترول مع كنترول تمشي كنختار كنترول تو كومبير. اوكي يعني هنا هذا غادي نكومباريه مع لايدي. باغ كونطخ الا كنت غادي نكومباري مثلا هذا مع شي فالور كنمشي كندير كنترول تو فاليديت. دونك باردون كنمشي كندير باردون je fais des bêtises ما كنديروش كنترول تو فاليديت تنديرو value to compare. فوالا هي هادي ça marche. alors هنا الكونترول اللي خدامين عليه هو لو تكستينون. سي بور سولا انا هنا غادي ندير كنترول تو فاليديت يعني الكونترول اللي انا شوي اون تران دو فاليدي هو لو تكستينون. وبغيت هاد لو كونترول اللي هو تكستينون كومباري مع هاد لو كونترول اي دي. سي بور سولا هنا درت كنترول تو كومبير هو الاي دي. اما الا كنت بغيت نكومباريه مع شي فالور كيلكونك فهنا كنمشي كنختار value to compare. اوكي
مي انا باش يكون عندي هادشي لوجيك هاد الكونترول تو كومبير ما غاديش نخدم بها سا مارش دونك انا غادي نحيدها باسكو ما يمكنش كيف قلت لكم كومبارينون مع الشيفر دونك سي بور سلا غادي نمشي ندير value to compare الvalue to compare غادي ندير فيها hint سي بون ensuite بالنسبه للتيب غادي نخليه string باسكو هنايا لو نون تندخل فيه دي شين دو كاركتير وبالنسبه للفاليو تو كومبير انا دايره شين دو كاركتير كيف غادي ندخل string اما الا كان عندي هنايا شيفر وهنا درت شيفر فاس كيفانا لو تيب خاصني نبدلو ندير ان اونتي ولا على حساب لو تيب اللي انا داير اوكي وبالنسبه للوبيراتور فهنا كنختار لوبيراتور واش بغيت يكون ايكوال ولا نوت ايكوال اكسيتيرا دونك انا بغيت نخليها ايكوال اوكي دونك بالنسبه لهاد الكومبير تو فاليديتور يعني لي بروبريتي اللي تنحتاج هما هادو ديسبلاي تردها ديناميك ليرور ميساج تنكتب فيه لو ميساج اللي بغيت ensuite الكونترول تو فاليديت يعني هو لو كونترول كو شو ان تران دو فاليدي في هاد الحاله غيكون عندي هو التكست تينو الا كنت غادي نكومباري هذا مع ان شي كونترول ديجا عندي في لو فورمولير تنخدم بالكونترول تو كومبير ولا تنسيليكسيوني داك لو كونترول اما الا كنت بغيت نكومباريه مع شي فالور عاديه تنجي لهنا الفاليو تو كومبير وتنكتب لا فالور وتنشوف ابري لو تيب ديال هاد لو كونترول مع هاد لا فالور وتنجي هنا وتنحدد لو تيب وعاد ابري تندير لوبيراتور تنشوف واش بغيت يكون ايكوال ولا نوت ايكوال ولا على حساب لو كونترول واش greater than ou la less than et ainsi de suite. Ok? C'est bon. Maintenant, غادي نمشي ندير view in browser. Donc, بالنسبة للميساج غادي نبدلو. C'est bon. هنا نكتب le nom doit être égal au ID. أنا ما غاديش ندير ID au hint. Ok? Parce que la valeur دخلت في hint. C'est bon. هنا ندير view in browser. دونك هنا لايدي غادي ندير لا فالور 10 وبالنسبه لهنا غادي نكتب دو بلا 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 ندير اجوتي قال لي لو نون دو être identique au hint اوكي نديرو hint واخا ما كايناش شي كاتيجوري سميتها hint كاتيجوري اجوتي افيك سكسي سي بون دونك هنايا تاجوتي لينا افيك سكسي سا مارش دونك انا تنشرح لكم غير لو برينسيپ ديال كل كونترول باش كونسا تكونوا تعرفوا كيفاش تخدموا بهم سي بون دابا غادي نحيدو بقى لي هاد الكاستم فاليديشن هاد الكاستم فاليديشن نورمالمون شنو هو لو رول ديالو تنجي تنجليس فيه بحال هكا هاد الكاستم فاليديشن فاش تكون عندي شي كونديسيون ولا بيان مثلا واحد لو كريتير ما نقدرش نديرو بهاد الكومبير وما نقدرش نديرو بالرانش وما نقدرش نديرو بالريغولار وما نقدرش نديرو بالريغولار فيلد فاليديتور فهنا تنحتاج ان كاستم يعني كوم سون نون لانديك راه كاستم سكي فو شي حاجه اللي انا اللي تنتريتيها كيف ما بغيت يعني تقول لك دير ليا واحد الفيريفيكاسيون ديال واحد لو فورمال اللي ما نقدرش انا نخدمها بهاد لي كونترول هادو سكيفي تكون اوبليجي ليا انني نصايب واحد لا فونكسيون جافا سكريبت يعني تنجي لو كود سورس فوالا هنايا وتمشي تنكتبها كيف ما كتكتبوا اون فونكسيون جافا سكريبت تمشيو تكتبوا لا فونكسيون ديالكم وهنايا تتمشيو ديروا هاد الكاستم هادو وتتبارامتريو هنايا اوكي كنمشي تمشيو هنايا وتتبارامتريه يعني حتى هو تديروا فيه الديسبلاي تطردوها ديناميك تديروا له ميساج ديالكم تديروا الكونترول تو فاليديت وبالنسبه هنايا الكلاينت فاليديشن فانكشن هنا تتحطوا هذيك لا فونكسيون اللي درتو نتوما في الكود سورس ديالكم سا مارش يعني في هاد الكاستم فاليديشن كنخدم به الا كنت انا غادي ندير واحد لا فونكسيون تندير بها واحد الفورما بريسي اللي ما نقدرش انا نقادو بهاد لي كونترول اللي عندي هنايا كيف قلت لكم كنعاود ندخل الكود سورس وتنكتب لا فونكسيون ديالي وتنجي تنغليف فيها الكاستم فاليديتور وتنبارامتري في هاد البروبريتي كلاينت فاليديشن فانكشن هنا تنكتب لا فونكسيون اللي درت في الكود سورس وهنا تنكتب لي ميساج والديسبلاي تردها ديناميك وابري تندير كنترول تو فاليديت وتنحط لو كنترول تو اللي تنفاليدي اللي هو باغ اكزومبل هنا في هاد لو كا ديالنا لو نون سا مارش دونك هذا هو لو رول ديالو هادي ما تنخدموش بها بزاف حنا لا بلوبار تنخدمو في لي زيكزامان غير بهادو اللي عندنا وهنا عندنا الفاليديشن سامري باغ اكزومبل انا غادي نعاود نحط هاد بلوتو ديجا عندنا الريكورد في الفاليديشن سي بيان غنمشي نحط هاد الفاليديشن سامري هنا سا مارش هاد الفاليديشن سامري
غير تتورغانيزي ليا لافيشاج ديال لي فيرون كيفاش غادي تافيشا ça marche يعني سي با ان كونترول اللي هو تري امبورطون اللي تنخدم به. راه لاحظتوا هنا الديسبلاي مود تيقول لك واش بغيتوهم تافيشيو على شكل دي ليست كوم سا ولا على شكل سينجل باراغراف يعني بحال هذا الشكل هذا او بيان ليست كوم سا ça marche. دونك انا غادي نخليها مثلا على شكل ليست فيها دي بيس ça marche. دونك هذا هو اللي كاين سيتو يعني ماشي شي حاجه ça marche. دونك انا جو في انريجستري وغادي نمشي نيكزيكوتي ونشوفوا الشكل ديالها في لافيشاج. سي بون غادي نجي ديريكتومون ندير اجوتي. الى لاحظتوا كيتافيشاو لي هنايا او ميم طون تيتعاودوا يتافيشاو لي هنايا يعني الفاليديشن سامري. دونك هاد الفاليديشن سامري حتى هو ما تنخدموش به بزاف على حسب نتوما كيفاش بغيتو ديروا لورغانيزاسيون. من الاحسن لو ميساج خاصو يتافيش حدا لو تكست بوكس باش كوم سا يبان عندنا لها. يعني في حالات الا كنتو غادي تخدموا به هنايا باش ما يطلعش لكم هادشي كوم سا تقدروا هنا ديروا غير ايطوال يعني في بلاصه في لو تكست يعني ماشي في لو ميساج ايرور ديال هذا يعني في لو تكست انتر هذا الريكورد هنا في لو ميساج غتخليوها هكا. وبالنسبه لو تكست ديالو je sais pas voilà في هذا التكست هذا ديروا غير ايطوال باش ملي تيكزيكوتيو هنا طلع لكم ايطوال وفي ليرور ميساج يطلع لكم في الفاليديشن سامري. دونك جيسبر دابا هادشي يكون واضح. غادي نعاود ندير واحد لو بتي ريزومي فيت في كيف قلنا هاد الكومبير فاليديتور اما تنكومباري ان كونترول مع كونترول ولا كنكومباري فالور مع فالور. تنحتاج لوبيراتور وتنحتاج لو تيب اوكي. بالنسبه لهاد الكاستم فاليديتور يعني كنحتاجو ملي كنبغي ندير دي كريتير اللي ما نقدرش نخدمهم بهاد لي كونترول هادو سكيفي اوبليجي عليا ندير واحد لا فونكسيون جافا سكريبت وكنتريتيها كيف ما بغيت تنصايبها في لو كود سورس بحال كيف ما كتصايبوا لي فونكسيون ديالكم و ابري تتكليفيو وتتبارامتريو تندير لها ان ابل في لو كونترول في لا بروبريتي اللي سميتها validation client function je pense c'est comme ça. عندنا هنا هاد الرانج فاليديتور فاش كنبغي نشوف واحد لا فالور واش هي كونطري في واحد الرانج يعني كنقول بان مثلا لا فالور اللي خاصها تدخل في هاد لو تكست بوكس هذا خاصها تكون كونطري ما بين لا فالور 1 و 10 وتنحدد لو تيب حتى هو اوكي. بالنسبه لهاد الريغولار اكسبريشن فاليديشن دونك فاليديتور بلوتو هنا فاش كنبغي ندير دي زيكسبريسيون ريغولار يعني مثلا هاد لو نون خاصو يكون في هاد لو فورما ولا يكون فيه غير دي شين دو كاركتير ولا يكون فيه غير دي شيفر ولا اكسيتيرا. وهنا required field validation يعني تنتستي ان هاد لو شون واش يفيد ولا لا وكيبقى لي هاد الفاليديشن سامري فهو تيورغانيزي لي لافيشاج ديال هادوك لي ميساج ديرا تو سامبلومون. و en général هاد لي كونترول دو فاليداسيون فهم تيكزيكوتيو في كوتي كليون و تنحتاجهم في لوبيراسيون ديال لاجو و ديال لا موديفيكاسيون يعني كون شي اون تران دون يعني دونجستري واحد لا فالور في لا باز دو دوني ديالي يعني ما خاصنيش ندخلها وهي خاطئه خاصني ندخلها بلي كونديسيون اللي عاطيني هما في لو فورمولار. الوغ جيسبر هاد لا فيديو تكونوا استفدتوا منه مزيان. الا نال الاعجاب ديالكم يمكن لكم تخليو لايك و لو كود سورس غتلقاوه في لا ديسكريبسيون. نتلاقاو في لا فيديو الجاي ان شاء الله.